حابين التفاعل لا تقولوا لي، موجود معكم على السمع 24 ساعة. لك قلبي انا ستيل الغزل يقهرني رمش العين، بعدك حدا ما في حدا بيفداه نور العين. ها كنت زارع بلي خوفك موت. كيفك؟ اول شي شكرا كثير على المليون ب3 ساعات وشوي. شكرا على محبتكم، يقبرني ربكم. الاستمرارية اللي دايما كنا نسعى لها ونحلم فيها صرنا 3 سنين محافظين عليها، وإن شاء الله العمر كله. ومع هيك محبة الله اللي طعمني إياها إن شاء الله منضل هيك كل العمر. الله يخلي لي إياكم بجاه الحق بالشام. رح تعمل حفلة قريبا جدا جدا جدا، في حفلة مع نجم النجوم تامر حسني بمصر وقريبة، وحفلة الكوكاكولا أرينا ما تنسوها ب 31 الشهر كمان مع نجم النجوم تامر حسني. وعنا أعياد بيروت ب 17/7 لنولع ببيروت. tour تونس كتير soon رح نعلن عنه. يعني وين بدكم؟ بكل مكان بإذن الله عنا حفلات. بس اللي أنا مبسوط فيه هلأ واللي طلعت أتشكركم عليه هو نجاحنا يلي قدرنا نحققه الغير مسبوق صراحة. بعدنا عم نقدر نتفوق على حالنا عمل عن عمل، يعني ب3 ساعات وشوي قدرنا نحصد المليون استماع، هي عجيبة. فشكرا لكم، ومبسوط وفخور اني قدرت اخذ موسيقتي يلي بدأت محلية، بدأت خصوصية لهالبعد العربي الشرق اوسطي مع نجم من نجوم العالم العربي. ومبسوط فيكم. فميرسي ورني، مالي عرفان شو بدي احكي بس مبسوط ورني ربكم. ها وبس هيك كنت شكرتكم انبسطنا. ليش شعرك منكوش؟ شوي علاقتي toxic مع المشط بآخر فترة، ما عم نتفق. بحبكن كتير، يلا ما تلتهوا، خليكم تسمعوا الغنية وبشوفشكم بخير قريبا بأحلى الحفلات.